صباح الخير يمه، يا محلى هالشوفه. هلا هلا يوم. شنو هالجمال، شنو هالبنطلون الجديد؟ اي حاسبين على بنطلوني. لا يمه لا. ليش تلبس بنطلون؟ فوقها ممسوك. عوفوني بعدني روحي خضرة خضرة. حتى تشوف والله. لا تظلون تدوسون خليني ابوس بنطلوني. راسك مرة ثانية. يمه جايك بشغله. شنو هي هاي الشغلة يمه؟ يمه راح اتخرج اني إيه، كبري. إيه. وادري بيك ذوقك مضبوط، يمه اريدك انت تختارين المرأة. تخطبيني انت، انت تشوفين المرأة اللي اريدها. والله يا يوم الصراحة انت صدمتني، يعني انت بعدك مو مال زواج، بس انا راح اماشيك، راح اروح اشوف لك المرأة. انت امي وابوي ما تقصرين والله. زين انت تتحمل المسؤولية؟ قدها تربيتك، شلون ما اتحملها يمه؟ صدق تسولفين، بس شوفي لي اياها المرأة. انا اليوم اشوف لك اياها وارد لك خبر، واذا لقيت مثلها بالكرة الارضية. هلا. ليش تسمع اغاني ووقت اذان الناس تصلي وانت تسمع اغاني؟ يما مو تدرين بي اريد اتزوج. لقيتها لقيتها يما لقيتها. الله ما خالق مثلها بالكرة الارضية، ما خالق مثلها. حبيتها. الحاجب هيك هيك مرسوم رسم، العين ها كبرها شاقه الوجه وخضره. يما هي هاي ها طوله ها طوله يوم. يما هي ما تاخذ خيط خيط، ما تاخذ وجهه زبد، ما بي شعرايه واحدة. اسمها شو اسمها؟ صابرين، اسم على مسمى. الله خلقها بس لك، اللي ببالك هي لقيتها. يما وينها؟ يوم ماكو مثلها. وينها وينها وينها؟ قوم بدل، راح تجينا اليوم خطاب. روح شمتاني روح. شبيك خايف وخش، شبيك خايف وخش. قوم امشي لا تخاف، هي البنية تستحي، انت شوي صير جريء، احكي احكي، وجهها ما بي شعر، خو مو اني صار لي يومين ما عجبها وطلعت شواربك سكسوكتي. يما حلو؟ طب بلد طب طب تعال يلا هسه عجبها؟ عجبها اخذ مشطيان؟ تعجبها. يما استحي يما استحي. لا يوم لا تستحي، قلت لك لا تستحي. يما على الجمال. راح تصير مرتك، صحيح هي حلوة بس ما يحتاج كل هذا الخجل، راجع عقبك تتعود عليها. يما استحى باوع عليها والله. ليش منزل راسك هيجي؟ يما تباوع عليها واستحي. لا لا يوم باوع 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 باوع. شنو يما؟ شبيها يوم؟ انا شفتها غشابه لهنا. شبيها؟ خاف اخوها، خاف مو هي يما هاي. لا هي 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 هاي. شوفها شلون. عندها لحية وانا ما عندي لحية يما. اي عادي يروح يروح بالموس بالموس بالموس. زين شاربها مثل ضفيرة مو. اي هاي كلش عادي كلش عادي، هذا بالشمع بالشمع. كذا عيونها خضر. هيك هيك هيك. زين عيونها خضر كثير ولا شو ماكو عيون؟ يوم اهم شيء نظرها قوي، نظرها قوي. زين على البرده وزين. زين يما يما انت قلتي لي حواجبها حواجبها كان شو يصير على يما؟ هاي tattoo tattoo tattoo، هي تقول انا اسوي tattoo tattoo. يما زين الخيار كان بعدين شلون؟ يوم هاي ما بيها شيء الخيار اليوم، خيار ما تجي عادي عادي عادي. يما يعني هسه زواجها؟ اي شبيها؟ ابو ما بيها شيء، ابوها عريف 5 ملايين، اهم شيء شلون عافي البنية وراح هذا شو يسوي فيا من سوالف. عمي اخذيني اني ما يحتاج. غصبا عليه يتزوجك، غصبا عليه، ما طول ابوك راتبه 5 ملايين يتزوجك يعني يتزوج. واذا شابه صغيرونه. الله يخليك يما جايك بشغله ادري بس ما راح تردين. قول يما. يما شغله الخطوبة طولت. خطوبه؟ فنية فنية متفاجئ يعني الله ما خالق مثلها، خيط متى ما اقدر حتى ما عندي اشوفه ما اقدر. ليش طلعت ايدك؟ اي بينت ها بينت ها. فيها ماما فيها ماما. يوم وقفوا. شبيها؟ شبيها؟ خيار.